خبرنا الثاني عن يعني نقلا عن رساله الفريق اسامه ربيع رئيس هيئه قناه السويس في بيان صدر النهارده الجمعه بانه حركه الملاحه بالقناه منتظمه من الاتجاهين، ولا صحه لما يتردد في بعض الاوساط الملاحيه عن تعليق الملاحه بصوره مؤقته نتيجه تطورات الاوضاع في منطقه باب المندب. واوضح رئيس الهيئه ان قناه السويس تقدم خدماتها الملاحيه بصوره طبيعيه، حيث تشهد حركه الملاحه بالقناه غدا السبت عبور 44 سفينه من الاتجاهين باجمالي حمولات صافيه قدرها 2.3 مليون طن. واكد الفريق ربيع حرص هيئه قناه السويس على فتح قنوات تواصل مباشره مع الشركات والخطوط الملاحيه والتنسيق المشترك بما يصب في خدمه المجتمع الملاحي وضمان استدامه سلاسل الامداد العالميه. طبعا حضراتكم عارفين ان اتصالا بده ان فجر اليوم الجمعه تمت ضربات بريطانيه امريكيه مشتركه على مواقع عديده في اليمن. بحسب المعلومات الامريكيه تم استهداف 16 موقعا ما بين مطارات وقواعد ومناطق عسكريه ب 60 هدف. الجانب اليمني اعلن انه اللي تم استهدافه 73 غاره ب 73 هدف. حتى اللحظة الأمور في حالة توتر شديد في منطقة باب المندب والبحر الأحمر وجنوب وبحر العرب، ولا القوات الحوثية ويعني الجيش الحوثي أعلن أكثر من مرة من أمس واليوم على أنه سيرد. والولايات المتحدة الأمريكية أعلنت أيضا أنها متأهبة ومتوقعة هذا الرد. حتى اللحظة لم يحدث جديد فيما يتعلق بالرد، ولكن من الوارد في أي لحظة أن نسمع أخبارا جديدة عن مزيد من التوتر في هذه المنطقة المهمة للتجارة العالمية كلها اللي بتمر بها عبر البحر الأحمر على الأقل 12% من حجم التجارة العالمية. وطبعا كل هذا كما حذرت مصر كثيرا هو ناتج عن ما يحدث في غزة، اتساع الصراع ليشمل أطراف أخرى سواء دول أو منظمات أو تنظيمات. يبدو أنه هو الآن آخذ في الاتساع قليلا أو كثيرا. الأمر يتوقف على ما سيحدث في باب المندب خلال هذه الساعات. لا نتحدث عن أيام، نتحدث عن ساعات.